الخيمة بنص كربلاء، بس للاعمال اليدوية. هنا كل شيء مشتغلينه بايديهم، الهدايا، الاكل، كل شيء كل شيء. لا، من توصل هناك شيء مختلف. والله ابدا. شلون كيف؟ هذا شانك. شانك نعل على يومك، خصيصا العالي. راح اجرب حظ كربلاء من الف سيارة. بسم الله الرحمن الرحيم، انا حظي حلو، راح اشتريها على مودك. امي بعد ما وصلت كربلاء وصلنا على واحدة من دني. جمال هاي اللوحات عجيب. هاي شنو هذا؟ هاي الشغلات لو مو عيب وجاي من كربلاء اشتريت من عندي. هذا المصور مالتي. هنا تكتب الاسم؟ اي نعم، مثل هاي. لا، قل لي ما الشبك. استخدم خلطة باري اذا تعرفه يعني. لا والله ما اعرف. تقول حتى لو ما يعرفون، والله ما شاء الله. المخمريات ولا غلطه. راح اخذ لنا هذا بكي يصير نظيف. دين مشق. دين مشق. ايه يعني هذا هاي اللعبة قسم كاملة. قسم العاب والغاز، من الغاز. مستحيل تطلع من هنا وايدك فارغة.